سلام. تشوفوا فيا؟ OK، مريقل. عاود. عالسلامة ومرحبا بكم في جوي باهي. الفقرة هذه باش نحكيو فيها على حاجات يصيروا في الدار التونسية، en même temps مصورين حاجات، يعني نحكي والحاجة اللي حكيتها يمشي منها مقطع تمثيل. اليوم باش نحكيو على حاجات صاروا ومازالوا يصيروا الاغلب التوانسة في الدار التونسية، كيما هذه. خلينا امي وشفتها ما تستحق شيء باش نشريه لها. انا قاعد لين خفيت يرتاح شوي. فويا تمشي تشري لي الحاجة هذه. تجلطني، أنا واحد من الناس نبدا نهار كامل: أم تستحقي حاجة؟ لا. أم تستحقي حاجة؟ لا. أم اي انت تقعد وهي تولي تستحق حاجة، هي تولي تستحق. الحاجة الثانية كيف كيف صارت ومازالت تصير للتوانسة الكل، واللي هي هذه. بيلت برجولية الدار رايضة نتاع نومة ولا لا حس لا شيء، فما حد. هي برا، خلينا نمشي نرقد. بالحق يا ناس راهي الحاجة هذه ما فهمتش يعني، يا اما العباد عاملين بالعاني يا اما صدفة، خاطر انا واحد من الناس صارت لي اكثر من مرة. تولي بناء على عروسات، على عرك، على accident ات، على زلازل، على اعصارات، هذا الكل خاطر انا باش نرقد. نتعداو للحاجة الثالثة واللي هي صارت وما زالت تصير للتوانسة الكل، اللي هي هذه. يا فؤاد. نعم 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 تنعم. الحاجة هذه أنا واحد من الناس صارت لي أكثر من مرة، تعمل لي erreur في راسي، erreur. راهي تبدا تعيط أمي، قولها نعم تسكت. أمي يا أخي تعملي جو كي تعيطي لي تسكتي. الأغرب من هذا إنها تجيك وتضربك وتقول لك وليت تحقر فيا. الحاجة هذه ركزوا لي على هذه واللي هي صارت ومازالت تصير للتوانسة الكل، هي هذه. فويت في التواليت ايش تعمل؟ برس امك في التواليت نطلع في بيوس نتعشى تيما وكان مانيش راني سامحوني باللي خرجت على وعي، اما شيء نطق. نتعداو للحاجة الخامسة واللي هي الاخرى، وبالطبيعة صارت ومازالت تصير للناس الكل، اللي هي هذه. امك تمسح وانت تعفس، اكبر جريمة تنجم تعملها في تاريخ الدفتر العايب، خاطر تنجم تتفسخ منه عادي جدا. راهي تقتلك. نداء الامي المرة الجاية كي باش تمسح الدار اعلمني قبل بنهارين ولا سكر عليا البيت يا اخي، ما نحبش نتهندل. ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة، قريب نسكروا 30,000، ما تنساوش abonnez-vous vous abonnez. هاي قص قص علي.